بسم الله الرحمن الرحيم. معكم عبد الرحمن من قناة ماتريكس. طبعا في الفيديوهات اللي فاتت كنا اتكلمنا عن مجموعة من الأوامر الأساسية في لينكس، وشرحنا ازاي بنستخدمها. طبعا النهاردة هنكمل مع بعض شوية أوامر متقدمة تانية هتفيدك جدا في فهم الشبكات وأمن المعلومات. وطبعا الأوامر دي اللي هنشرحها النهاردة هتساعدك في معرفة معلومات عن المواقع، وازاي تحلل الشبكات، وكمان ازاي تعرف تفاصيل أكتر طبعا عن الأجهزة اللي متصلة معانا بنفس الشبكة. وطبعا هنشرح أهم أدوات اللي احنا هنشتغل عليها النهاردة. هي أداة ال Nmap، وطبعا وأمر اللي هو هو تمام. أولا أنا قبل ما أشرح كده يعني يفضل طبعا إن يكون عندك خلفية حتى عن مجال النتورك عامة، عشان تبقى أنت فاهم أنا بشرح إزاي وكده. تمام، لأن الأداة ال Nmap طبعا يستحسن طبعا لما تكون أنت دارس مجال شبكات هتفهم أنا بتكلم عن بالظبط، طبعا استخداماتي. تمام، اولا اداه الاند ماب هي طبعا اختصار لنتورك ميبر. تمام، وهي طبعا هي اداه بتعمل فحص للشبكات. وطبعا الاداه دي بتساعدك تعرف معلومات كتير عن الاجهزه المتصله معاك بالشبكه. وطبعا بتعرف لك المنافذ المفتوحه والخدمات المتاحه. طبعا الاداه دي طبعا مشهوره جدا بين الهاكرز، اللي هم الوايت هاكرز. وطبعا مستخدمها كمان يعني اللي بيستخدمها طبعا محترفين الامن السيبراني. طيب ليه الاداه دي بنستخدمها اللي هي اداه الان ماب؟ اولا اول حاجه طبعا بتعمل لك فحص الشبكات. يعني لو انت عايز تعرف الاجهزه اللي متصله معاك في نفس الشبكه، الان ماب هي طبعا هي اداه مثاليه بتعرف لك الموضوع ده. تاني حاجه بنعمل اكتشاف للمنافذ المفتوحه. مثلا لو في مثلا بورت مفتوح ولا حاجه، ممكن بتكون طبعا نقطه ضعف في الشبكه، فطبعا ده بيستغلها الهاكرز، فطبعا انت بتبقى تقدر تحل المشكله دي. تالت حاجة بتعمل تحليل الخدمات، بتساعدك إنك مثلا بتساعدك تعرف أنواع الخدمات اللي شغالة على الأجهزة بتاعتك. زي مثلا اللي هو ال HTTP وال FTP. تمام. رابع حاجة طبعا بيعمل لك كشف عن أنظمة التشغيل. يعني مثلا تقدر تعرف النظام التشغيلي اللي شغال عليه إيه هو اللي شغال عليه طبعا على الأجهزة. تمام. طيب خلينا كده نبدأ كده في الشرح. أول حاجة بنيجي طبعا نفتح أداة اللي هي ال Nmap. نكتب في البحث Nmap. تمام، وبنفتحه على طول. طيب خلينا كده مثلا عندنا مثلا اي بي مثلا معين، مثلا اللي هو اللي في الشبكة بتاعتي. وليكن مثلا نكتب مثلا الأمر ال n ماب مسافة 192.168.1.1 وانتر. تمام. طبعا الأمر ده بيعمل لك فحص للجهاز اللي عنوانه 192.168.1.1. تمام. هنا بيجي لي سترينج ان ماب. طبعا هنا بيجي لي الان ماب سكان ريبورت، اللي هو بيعمل لك فحص للجهاز اللي هو اي بي بتاعه 192.168.1.1. تمام. وبيجي لي طبعا اللي هو الهوست از اب، طبعا بيجي لي بيعرفني اللي الجهاز ايه شغال كده ايه حاليا. تمام. وطبعا زي ما انتم شايفين عندك مثلا البورت هيظهر لك طبعا ظهرت لنا طبعا اللي هو القائمة بتاعت المنافذ مثلا اللي هي موجودة والمفتوحة. عندنا مثلا اللي هو بورت مثلا اللي هو بورت 80، اللي هو البورت بتاعه HTTP. بيجي اللي هو تبع اللي هو الTCP، بيجي اللي هو اوبن اللي هو مفتوح. تمام. وعندنا طبعا البورت التاني مثلا اللي هو تبع ال HTTPS، طبعا اللي هو البورت بتاعه 443. بيجي طبعا اللي هو مفتوح اهو. تمام. انت طبعا لو انت زي ما قلت، لو انت طبعا درست شبكات طبعا هتعرف انا بتكلم عن ايه بالظبط وكده. طيب خلينا طبعا نيجي مثلا الامر اللي بعده، مثلا عايزين نعمل مثلا فحص للراوتر، مثلا اللي عايز اعرف ايه الاجهزه اللي متصله مع نفس الشبكه بتاعتي. طبعا بكتب العنوان الاي بي بتاع الشبكه. نكتب مثلا اول حاجه طبعا امر النماب مسافه 192.168.1.1 سلاش 24. طبعا 24 ده طبعا اللي هو الماسك. طبعا انت لو فاهم شبكات تعرف ان طبعا ده اللي بقصده بالظبط. طبعا بيجيب لي كل الايبات اللي متوصل على على اي بي الرئيسي اللي معاه في الشبكه. تمام. طبعا كده بيعمل لي فحص لكل الاجهزه اللي عندي، مثلا من اول اي بي 192.168.1.1 لحد اي بي 192.168.1.254. تمام، اللي هو عدد الاجهزه اللي انا مشترك فيها. طبعا انا في كلاس سي. طبعا في كلاس سي طبعا بيجيب لي عدد الاجهزه من واحد لحد 254.
طبعا بيظهر لنا طبعا قائمة بكل الأجهزة المتصلة طبعا معانا على نفس الشبكة، وطبعا كل التفاصيل بتاعتها. تمام. وطبعا بيجي لي اللي هو الماك ادرس بتاع الراوتر نفسه. طبعا بيجيب لي مثلا كل اي بي بالماك ادرس بتاع الموبايل بتاعه واسم الموبايل، وبيانات طبعا كلها تفاصيل عن الموبايل الموجود مثلا على نفس الشبكة. طبعا دي كل الأجهزة المتصلة على نفس الشبكة مثلا. طبعا بيظهر لك كل حاجة، سواء بقى أجهزة كمبيوترات، موبايلات، كاميرات مراقبة، أي حاجة. تمام. طبعا ده بقى اللي بيستخدموه الهاكرز مثلا لما يكون مثلا بيخترق راوتر ولا أو منظمة مثلا، ودخل مثلا على الراوتر بتاعه الرئيسي، طبعا بيقدر يكشف. بيقدر طبعا يجيب كل الايبات المتوصلة بقى على الأجهزة بتاعته بقى، سواء كاميرات مراقبة أيا كان. فطبعا دي بقى بيعرف لك كل الأجهزة اللي موجودة على نفس الشبكة، ويبدأ يعمل عملية الهاك بتاعته. تمام. وطبعا زي ما انتم شايفين هنا بيقول الان ماب طبعا بيركز لك طبعا بيعمل لك بحث عن اللي هو البورتات بتاعت 80، والبورتات طبعا اللي هو 443. تمام. هنا طبعا زي ما انتم شايفين اللي هو بورت ستات اللي هو السيرفر، اللي هو بيظهر لك كل حاجة عن المنافذ اللي احنا طلبناها، زي اللي هو التي سي بي اللي هو البورت بتاعه 80 مفتوح، وهكذا. تمام. زي ما انتم شايفين طبعا اللي موجود قدامكم. طبعا احنا مش عايزين نتعمق في شرح الان ماب، لان الان ماب ده طبعا عايز له يوم كامل عشان نشرحه، لان طبعا هو اداة طبعا لان هي قوية جدا. فعايزة لها يوم كامل عشان نشرحه، عشان هي تفهم التفاصيل. بس انا بس بديك كل امر نبذة عنه، الامور الاساسية بس اللي موجود نبذة عنه، بحيث لما نيجي مثلا فيما بعد نشرح لأداة الان ماب، تبقى انت مثلا عندك خلفيه أنا بتكلم على ايه. تمام. وطبعا يفضل زي ما أنا قلت تكون دارس شبكات عشان نعرف تفهم الاداه دي، وتعرف تشتغل وتتفاعل معاها. فخلينا طبعا عشان ما نطولش في الشرح ندخل بقى طبعا على الامر اللي بعده. طبعا الان ماب طبعا هنكتب ان ماب مسافه داش، وليكن مثلا خلينا مثلا عايزين نعمل وليكن مثلا نشتغل على طول مثلا عندي كده. عندي مثلا اخد الاي بي مثلا ده الاي بي مثلا بتاع الجهاز مثلا المشترك على نفس الشبكه بتاعتي. نعمل له مثلا فحص. هو موجود عندي اهو، 168.1 تمام. طبعا ده طبعا لو أنا مثلا عايز عايز احفظ عايز اعمل فحص لجهاز معين طبعا نفس الشبكه بتاعتي مثلا. طبعا دي كل زي ما أنا قلت الايبات اللي على نفس الشبكه بتاعتي كلها ظهرت له قدامي وده طبعا الاي بي اللي هو اخره 17. عايز اعمل فحص البورتات اللي موجوده فيه. طبعا بيظهر لنا كل البورتات المفتوحه، وطبعا الخدمات اللي شغاله عليها طبعا. وطبعا الامر ده مهم جدا عشان مثلا بيساعد مثلا في تحليل الامان مثلا على الشبكه بتاعتك، ويظهر لك اذا كان في اي ثغرات ممكن تتعرض لها وكده. لان وارد جدا مثلا لو انت شغال بتحمي مثلا مؤسسه ولا حاجه، او شغال في الامن السيبراني، تعرف كل الايبات اللي موجوده معاك على نفس الشبكه، لان ممكن يكون وارد يكون في هاكر زي وسطهم، وطبعا بيعمل تجسس، فانت تقدر تعرف معلومات معلومات الاي بي طبعا قدامك على نفس الشبكه. تمام. خلينا طبعا نكتب الامر برضك اللي بعده، امر اللي هو الان ماب. نكتب عندنا مثلا امر طبعا اللي هو داش اس بي مسافة. نكتب طبعا رقم الشبكة بتاعتنا 192.168.1.1. طبعا هيظهر لنا الأمر ده بيحاول طبعا بيعرف نوع الخدمات اللي شغالة طبعا على البورتات اللي عندي. جاي لنا اللي هو بورت ستات سيرفر، ده طبعا هيظهر لك كل الخدمات اللي موجودة عندي. تمام. وزي ما انتوا شايفين كده قدام. تمام. خلينا عشان بس ما اطولش زي ما قلت في شرح الان باب. طبعا انا ممكن ان شاء الله مستقبلين اعمل فيديو طويل على الان باب، بس انا بديك بس نبذه اساسيه عنه، خصوصا ان انت لسه ما درستش شبكات ولسه طبعا مبتدئ في لينكس، فعشان ما اعقدلكش الامور بتاعته. تمام. فخلينا كده اقول لك بقى تفاصيل عن كل امر اللي احنا استخدمناه. عندنا مثلا اول امر طبعا اللي احنا استخدمناه اللي هو الان ماب 192.168.1.1. ده طبعا اي بي الشبكه بتاعتي. الوظيفة بتاعته طبعا بيعمل لك فحص مثلا للجهاز بتاعه. تمام. طبعا كل اي بي مثلا كتبته طبعا واسم، بعد كده اي اي بي مش شرط الاي بي اللي انا كاتبه. تمام. اي بي داخلي طبعا بيعمل لك نفس اللي انا عملته. طبعا الفايدة بتاعته بتعرف اذا كان مثلا الجهاز ده شغال ولا لا، وطبعا بتكتشف البورتات المفتوحة عليه.
تاني أمر اللي هو الإن ماب، طبعا نفس الأي بي سلاش 224. ده طبعا بيجيب لك يعتبر بيجيب لي الراوتر بتاع كل الأجهزة المتصلة مع نفس الشبكة. طبعا بيعمل لي فحص شامل لكل الأجهزة الموجودة مع نفس الشبكة. وطبعا الفايدة بتاعته إن هو بيتيح لك مثلا إنك تشوف كل الأجهزة المتصلة معاك على نفس الشبكة. وده طبعا بيساعدنا نعمل تحليل الشبكة بشكل كامل. طيب عندنا برضك اللي هو أمر برضك اللي هو الإن ماب اللي انا برضك عملته مثلا لو عاوز مثلا جهاز مثلا معين على نفس الشبكه وانا بعمل فحص، وكتبته مثلا وليكن انا طبعا الجهاز بتاعي مثلا دوت 17. طبعا بيظهر لنا كل البورتات المفتوحه على نفس الجهاز. وطبعا الامر ده مهم عشان بيعمل زي ما انا قلت، بيعمل تحليل الشبكه، لان ممكن طبعا نشكك في مثلا في اي بي معين، مثلا ممكن يكون هاكرز ولا حاجه، فعايز اعرف اعمل له فحص شامل وكده. تمام. وطبعا بيستخدموا برضك الهاكرز، اللي مثلا لو انت عايز تخترق جهاز معين على نفس الشبكه، طبعا بتعرف معلومات طبعا عن الاي بي بتاعه والمنافذ المفتوحه بتاعته بكل والانظمه التشغيل اللي شغاله عليها، وكل بيانات على نفس الاي بي اللي هو متوصل بقى على الشبكه. طيب نيجي بقى على الامر اللي بعده، طبعا اللي هو الان ماب، اللي هو مسافه داش الاس بي، وتكتب طبعا اسم الشبكه. طبعا دي وظيفته، طبعا زي ما انا قلت بيكتشف الخدمات اللي موجوده فيه. وطبعا الفايده بتاعته بيديك معلومات تفصيليه طبعا على السيرفر اللي هو شغال بقى على البورتات. وده بيساعدك انك طبعا تعمل تحليل امني، تقدر تطبق عليه وتشتغل عليه. طيب عشان بس ما اطولش في الشرح، ده طبعا الان ماب طبعا بيستخدموه الهاكرز. اولا بيستخدموه طبعا في اغراض مختلفه طبعا، اهمها ان بيعمل تحديد ثغرات. يعني ايه؟ يعني من خلال اكتشاف البورتات المفتوحه طبعا والخدمات المتاحه قدامه، الهاكرز بيقدروا يحددوا اللي هو نقاط الضعف اللي في الشبكه من خلال الاداه دي طبعا. تمام. وبيقدروا بعدين ان هو بيعمل لك بيجمع المعلومات قبل مثلا ما يعمل اي هجمه سيبرانيه ولا حاجه. طبعا بيجمع المعلومات دي مثلا من اجهزه الشبكات باستخدام الان ماب. وبيقدر طبعا بيعمل فحص شامل على كل الشبكات الموجوده، مثلا سواء في الشركه مثلا مخترق مثلا جهه معينه، جهه مؤسسه حكوميه ايا كان. بيقدر مثلا من خلال الاداه دي الان ماب بيقدر مثلا يخترق السيرفرات بتاعه الشركه. اولا بيقدر يدخل على الراوترات بتاعه الشركه. بيقدر مثلا طبعا تكون لازم يكون دارس الشبكات عشان تفهم بتكلم عن ايه. بيقدر بقى من خلاله يعمل فحص شامل لكل الايبيات والشبكات الموجوده داخل المؤسسه طبعا. ويقدر بقى يعرف لك الاي بي تبع ايه وشغال مع مين وكده. تمام. زي ما أنا قلت لك، الخلاصه بتاعت الاداه الان ماب هي طبعا هي اداه قويه جدا لفحص الشبكات طبعا، وبتعرف لك مكوناتها جدا. تقدر تستخدمها طبعا بشكل قانوني عادي لو انت خصوصا وايت هاك، لو انت شغال في الامن السيبراني وبتحمي مثلا المؤسسه دي مثلا اللي انت موجود فيها. وطبعا زي ما قلت حاول تجرب الامور اللي احنا اتكلمنا عنها طبعا، وظبطها كده قدامك وجرب نفسك عليها. وزي ما انا قلت لك الاداه الان ماب، انا كده ما خلصتش الشرح بتاعه لسه، انا استكفيت بيها. تمام. انا طبعا في فيديو مخصص هشرحه قدام ان شاء الله لكل اداه بشكل مفصل. بس انا بديك بس الواجهه بس الرسوميه عنها بس، وبديك نبذه عنها، بحيث لما تكون انت درست شبكات ونقدر مثلا ندخل في الاداء دي، هنقدر بقى نشرحها بشكل كامل. وطبعا هنقدر نعمل عليها شغل لوحدها. تمام. طيب طبعا هنيجي بقى على الأداة اللي بعدها، وهي أداة الأمر اللي هو إز. طبعا هي أداة بتعمل لك تجميع المعلومات عن مثلا الدومين نيم أو عنوان الأي بي. يعني ببساطة مثلا لو عندك اسم مثلا دومين مثلا، وعايز تعرف معلومات عنه، أو عايز تعرف مين المالك للدومين ده، الأداة دي طبعا هتكون مفيدة جدا ليك. اولا ليه بنستخدم الهويز؟ تمام. اول حاجه بنعرف لك مين صاحب الدومين، يعني تقدر تعرف مين صاحب الموقع ده، ومهم طبعا جدا لو انت عايز تتواصل معاه لاسباب اخرى. تمام. تاني حاجه بيعرض لك تفاصيل الاتصال بتاعته. هتلاقي مثلا معلومات عنه مثلا زي البريد الالكتروني، العنوان بتاعه، رقم التليفون الخاص بيه. تمام. وهكذا. عندك تالت حاجة طبعا بيديلك تاريخ التسجيل، يعني بتعرف امتى الدومين ده اتسجل، أو معلومات عن الموقع امتى الموقع ده اتنشأ وهكذا. رابع حاجة بيديلك مثلا معلومات عن DNS، بيوصل لك مثلا معلومات عن سيرفرات DNS بتاعته اللي هو مستخدمها في الدومين ده. طبعا في الفيديو اللي فات شرحت نبذة بسيطة عن ال DNS طبعا. طيب خلينا كده نستخدم الأمر ده. هنكتب أمر OS. نكتب مثلا موقع GitHub.com.
تمام. طبعا زي ما انتم شايفين الأمر ده بيسمح لك تعرف معلومات مهمة طبعا عن اسم الدومين ده اللي هو موقع اللي هو جي توب. طبعا ده الموقع اللي بيستخدمه المبرمجين. طبعا الموقع ده مفيد جدا، تقدر حتى تبحث عنه وتتعلم منه. فخلينا بس احنا بنعرف بس معلومات عنه. مثلا بيظهر لنا بقى طبعا الدومين نيم اللي هو اسم الدومين، وطبعا الريجستر طبعا الاسم المسجل بتاع أو الشركة اللي هو سجل فيها طبعا الدومين. والأبديت اللي هو الديت طبعا بيعرف لك آخر تحديث للدومين. وطبعا بيعرف لك تاريخ إنشاء الدومين، وطبعا بيعرف لك تاريخ انتهاء الدومين. وطبعا بيجيب لك اسم الدومين طبعا زي ما انتم شايفين النيم سيرفر اللي هي الخواتم بتاعت الدي ان اس اللي مرتبطة بالدومين ده. وهكذا بقى ابدأ زي ما انت شايف قدامك هي كل حاجة بالتفصيل تقدر تبحث عنها وتعرف. طبعا كل أمر أنا بشرحه الأمور دي هتبدأ تطبق عليها لما تيجي مثلا تدخل في شغل عملي، أو مثلا إنك بتتعلم مثلا تعمل هاك أو أي حاجة بتعرف. طبعا الأمر ده هيساعدك جدا إنك تقدر تعرف كل أمر بيشتغل إزاي وهكذا. تمام. طيب خلينا مثلا وليكن إحنا بحثنا مثلا على اسم دومين مثلا اسم موقع. خلينا مثلا ممكن تقدر تستخدم الأمر ده برضو على أي بي مثلا معين. تمام. أي أي بي عادي، مش يعني مش شرط أي بي معين. طبعا أي أي بي مثلا عايز تعمل له بحث عنه. نكتب مثلا هو وليكن على نفس الاي بي عشان ما نبحث عن الايبيات اخرى. 192.168.1.1. طبعا الامر ده بيسمح لك بقى تعرف معلومات عن عنوان الاي بي ده طبعا اللي هو اي بي 192.168.1.1. طبعا بيجيب لك النت رينج اللي النطاق العناوين بتاعتها بتنتمي ليها، بتنتمي للاي بي ده. بيجيب لك طبعا اسم المنظمة او الشركة اللي بتمتلك النطاق ده. تمام. زي ما انتوا كل حاجة زي ما هي زي ما هي واضحة قدامكم وطبعا بيجيب لك مثلا العنوان بتاعه، العنوان المنظمة بتاعته مكانه فين. وطبعا بيجيب لك الكونتاكت بتاع الاتصال بتاعه. وهكذا بقى تقدر زي ما أنا قلت لك تقدر تبحث عنه. طبعا عندك معلومات الاتصال ومكانه. تمام. مكانه مثلا في أمريكا أهو. وطبعا ده الأرقام ده الرقم بتاع رقم الفون بتاعه. وطبعا هو تاريخ التحديث بتاعه. طبعا في معلومات تانية كتير. وطبعا السيتي اللي موجودة فيها اللي هو لوس أنجلوس. طبعا دي في كاليفورنيا طبعا. وهكذا تقدر تبحث بقى عن مالك الدومين ده أو مالك الأي بي ده طبعا. طبعا زي ما أنا قلت لك ده بيستخدموا بقى اللي هو الهاكرز مثلا بيستخدموه طبعا لأسباب غير قانونية، وفي طبعا ممكن تستخدمه لأسباب قانونية. طبعا هتبقى تعرف فيها في فيديوهات قادمة إن شاء الله. طيب خلينا كده أقول لك تفاصيل مثلا طبعا اللي إحنا شرحناه النهاردة اللي هو عن أمر الهويز. طبعا الأمر ده زي ما قلت لك لو إحنا مثلا عايزين نبحث مثلا عن إن هويز طبعا اللي هو إحنا الدومين اللي هو الدومين بتاع جيت هاب. طبعا عرفنا الاسم بنكتب طبعا اسم الدومين جنب اللي هو أمر الهويز. طبعا الفايدة بتاعته طبعا زي ما قلت بيعرف لك معلومات عن الملك بتاعه، وبيعرف لك تاريخ التسجيل وتفاصيل الاتصال، وطبعا كل حاجة زي ما انتوا شفتها في الفيديو. وتاني حاجة برضك اللي هو اللي هو رقم الاي بي اللي احنا كتبناه دلوقتي. طبعا بيعمل لك بقى طبعا استعلام شامل عن عنوان الاي بي زي ما انتوا شايفين. والفايدة بتاعته بيعرف لك معلومات طبعا الجهة المالكة للعنوان ده ومعلومات الخاصة بالشبكة. طيب أول حاجة طبعا في الأداة اللي هو طبعا فيها خصوصية طبعا إنك يعني بعض المسجلين اللي هم المتسجلين فيه طبعا بيقدموا خدمات لحماية الخصوصية بتاعتهم. يعني ممكن ما تلاقيش معلومات الاتصال الشخصية بتاعت المالك للدومين ده ومالك الاي بي. ده طبعا بيدوله حق اللي هو يعمل حماية للخصوصية. يعني مش شرط انك تكتب الأداة ده يجيب لك لأي موقع أو أي اي بي يقدر يجيب لك تفاصيل عنه. فهي ناس طبعا بيعملوا حماية للموضوع ده. وطبعا زي ما انا قلت لك في طبعا فيها تطبيقات عملية يعني ممكن تبحث بقى عن معلومات عن أي موقع معين مثلا قبل ما تتواصل معاه، أو حتى تعرف محتوى الموقع ده، أو ممكن تعرف مين ورا الموقع ده بالظبط عشان تعرف هتشتغل معاه ازاي وكده. تمام. طيب خلاصة يعني الأداة اللي هو طبعا زي ما قلت هي أداة قوية جدا بيعرف لك معلومات عن الدومين نيم وطبعا عنوان الاي بي. وطبعا زي ما قلت هي أداة مهمة جدا إنك بتستخدم الأداة دي لو بتستخدمها طبعا بشكل قانوني. مهم جدا طبعا إنك تستخدم الأداة طبعا زي ما أنا قلت بشكل قانوني. وطبعا إن شاء الله إحنا شرحنا أهم من الأداة النهاردة هي أداة الإنماب. وطبعا وشرحنا طبعا أداة اللي هو وإن شاء الله في الفيديوهات القادمة هنبدأ نشرح بقية الأوامر المتقدمة والأساسية إن شاء الله.